تعال أقول لك أنت ليه بقيت كده. بقيت دايما فاقد الإحساس في كل حاجة، وكأن الدنيا حواليك ألوانها باهتة، ومبقاش أي حاجة بتهزك زي الأول، ولا أي حاجة تفرحك ولا حتى تزعلك. فقدت الشغف لكل اللي كان بيشدك وبقيت ساكت، لا عارف تتكلم ولا تحكي ولا تسمع حتى نفسك، ولا توصف إحساس أو شعور أنت بتمر بيه. كأن جواك كلام كتير بس ملوش صوت، ومشاعر مكبوتة بس ملهاش طريق تطلع له، وكأنك اتعلمت تعيش من غير ما تحس. مش عشان انت فقدت الإحساس، عشان الإحساس وجعك قبل كده زيادة عن اللزوم. كل مرة فتحت فيها قلبك اتقفل عليك مرة تانية، وكل مرة حاولت تشرح محدش كان بيسمعك، فبقيت تختصر وتسكت وتقنع نفسك إن البرود أمان ليك، وإن اللامبالاة أرحم من الخيبة اللي انت حاسس بيها. بس الحقيقة انت مش فاقد الإحساس، انت متخدر من كتر الوجع، ومجهد من المحاولة، وتعبان من إنك كنت دايما بتحس أكتر من اللزوم. جواك قلب موجوع بس محتاج حد يسمعه من غير ما يجرحه، ويفهمه من غير ما يطلب تفسير ولا يحكم عليه. ولا عمرك كنت ضعيف، انت كنت صادق زيادة عن اللزوم، فعالم بيكافئ اللي يقفل قلبه على اللي بيحبه بالغدر والخيانة. فتعلم انك تحمي نفسك بالغربة، وتلبس صمتك درع حماية، وتخبي وجعك، تخبي وجعك ورا كلمة تمام، لكن انت مش تمام، لأني تمام دي كانت دايما كدابة، وراها قلب مرهق وموجوع ومخبي كتير، ونفس محتاجة تطبطب مش تتسأل. يمكن انت نسيت تحلم، نسيت تفرح، نسيت انك في يوم كنت بتضحك من غير سبب وتحكي من غير خوف. ومش عيب ترجع تحس، ولا ضعف انك تقول انا تعبان. العيب الحقيقي انك تفضل تمثل انك قوي وانت بتنهار لوحدك. وفي يوم مش هتدور على حد ينقذك ولا تستني ايد تشدك من الوجع، هتكتشف انك كنت محتاج تسمع نفسك وتحضن قلبك، تحضن قلبك وتطبطب عليه بدل ما ترهقه زيادة، وتدي روحك إذن ترتاح. وقتها بس هتفهم إن الإحساس عمره ما كان لعنة، ولا الوجع كان ضعف. الإحساس كان دليل إنك إنسان ولسه جواك حياة تستاهل تتحب وتتعاش. عيش وحب نفسك وقدرها، لأن نفسك أنت أولى بيها، نفسك أنت أولى بيها. You gave me hope in my life, you gave me love, every feeling in you. You gave me hope in my life. You gave yanında olduğumda huzuru hissediyorum hisseni. المدى انتي اني اريد ان ابقى معك.